أين أبوك يا مصعب؟ أخي في الغرفة وأختي وأختي هنا. وأين أبوك؟ في الغرفة. أبي في الغرفة. وأين أمك؟ أين أمك؟ أين أمك يا إيمان؟ أمي في المطبخ. أحسنت. أمي في المطبخ. أمي في المطبخ. وأين أبوك؟ أين أبوك يا إيمان؟ أبي في لاهور. وأين أخوك؟ What? أين أخوك؟ أين أخوك؟ What does it mean? أخي. Where is your أخ? What does that mean? الأخ. Brother. نعم. أين أخوك؟ What is bedroom on Arabic? غرفة. غرفة. bedroom. bedroom غرفة النوم. أخي في غرفة النوم. أخي في غرفة النوم. وأين أختك يا آمنة؟ في الغرفة. في الغرفة. أين أختك؟ في الغرفة. أختي في الغرفة. وأين أبوك يا آمنة؟ أين أبوك؟ في العمل. العمل أو في البيت؟ أبوك في العمل أو في البيت؟ نعم آمنة. والبيت. أبي في البيت. तुम्हारे बाबा कहाँ है? أين أمك آمنة؟ أمي في العمل. أمي في العمل. حسنا، أحسنت يا آمنة.